شاء الله تعجبك. لما تشوف بي ام نمرة أردنية لازم توقف تصورها. تعرف يا حوامده شو اجي؟ طلعت بالسيارة كنت بمشوار وصفيت هسه يا اخي، انتبهت هسه للقزاز، طلع شو لقيت موجود على قزاز السيارة. لما كنت بمشوار خاص لإلي لقيت حدا مصور لي السيارة، حاط لي هديه وحاط اللوجو الخاص لإله اللي هو على الانستا. اولا راح اشكره على هاي الصورة الجميلة، وراح اشكره ثانيا على هاي الهدية المميزة جدا اللي اخذت قلبي، steering السيارة وباللون الازرق كمان. من كل قلب اخوك العقيد بقول لك شكرا على هاي الهدية الجميلة والمميزه اللي اخذت قلبي، وشكرا على هاي الصورة، وشكرا على هاي الهدية الميداليه الجميلة كمان. راح افتح ان شاء الله على اللوجو الخاص تبعه واشوف مين هذا الشخص الجميل وامنشن لكم صفحته. لا تنسونا من المتابعة وال like والعقيد.